السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مشاهدي شوف اش طاري، اليوم كنتواجدوا بمدينة المحمدية وعلى مستوى جماعة بني خلف، وبالضبط بإقامة رياض السلام بشارع تادلة. كما كتشاهدوا معنا في الصورة، هذا هو اتجاه ديال جماعة المحمدية كما كتشاهدوا معنا في الصورة. هنا اتجاه مدارة أم الرايات. من بعد ما اتصلوا بنا عدد كبير من الساكنة، بغاو يوصلوا الصوت ديالهم بخصوص هاد غادي نقولوا لها مطرح النفايات، يعني شكل كبير وكبير بزاف كما كتشاهدوا معنا في الصورة. خليكم معنا مشاهدينا. الصراحة راه معاناة كنعانيو هنا يوميا من ناحية الازبال هادي، راه لدرجة انه النوافذ ما بقيناش كنحلوهم، حتى الاكسجين ما بقاش كيدخل عندنا نقي. المنطقة خويا اقامه رياض السلام بني خلف، قرابين المحمدية، ما بين المحمدية والو، اما قريبه الاقامة من هنا. معاناة اخويا الصراحة مع الازبال كما كتشوف. ما مالين الزبل اللي كيجيو راه جاو البارح، ولكن ما واخا جا الكاميو ما جمعش كلشي، جمع غير شوية وزاد خلى الازبال هنا. ومع ذلك جاو بنادم عاوتاني كيلوح بالازبال. عرفتي انت كتشوف الحالة كي ولات هنا، راه الشراجم اللي هضرتي معايا نوريهم لك راه ديما سادينهم، ما كنحلوهمش على قبل الدبان والناموس وهادشي. مشكلة الصراحة. نتمناو من الناس المسؤولة دير شي حل لهاد الحالة اللي كنشوفوا، حاله كارثية الصراحة. واش هاد الحالة استثنائية ولا ديما؟ لا، انا بعدا تقريبا دابا 3 شهور وانا ساكن هنا، ديما هاد المشكل هذا. كيحولوا لهم غير البلاصة، كانوا لهيه في هذيك البلاصة راه وسط ال chantier، شوية جابوهم هنايا حدانا، عاوتاني يعاودوا رجعوهم نفس الحالة ديما بحال هكا. ونتمناو من المسؤولين يديروا شي حل لهذا الشيء وصافي، هادشي اللي كاين. شكرا خويا، اللهم يسر. السلام عليكم. حنا كنستنكروا هادشي هذا اللي وقعنا في هاد المدينة، بان هذه تابعه لمدينة المحمدية، وكنطلبوا من المسؤولين رئيس الجامعة ديال بني خلف ينظر لواحد شوية لهاد الاقامة ديال اقامه بني خلف. بالنسبة لي كتشوف هذا، كتشوف طوارو فيهم جماعة بني خلف. فين هي جماعة بني خلف؟ شوف هادشي هذا كامل، عاد الشارع بنادم كيجي. وحنا دابا واش حنا دابا حنا تابعين فين ساكنين؟ انا ساكنين في اقامات ديال النقا، ماشي ديال الزبالات. انا قراب للسكان. حنا دابا بالنسبة للسكان هذا اللي قراب للزباله ما بقاوش كيفتحوا كاع النوافذ ديالهم. ما خاصو كان الناس اللي دايزين في الشارع يقول لك هاد الناس، واش هاد الناس ما كاينينش ناعسين. نطلبوا من الله رئيس الجماعة ينظر واحد شوية لهنايا، الله يرحم الوالدين. وشكرا.